السلام عليكم، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم من جديد في قناتي لا كويزين دي طواشي والتيتريت. اليوم ان شاء الله كما شاهدتوا معايا في الصور غادي نحضر معكم شوربه او حساء اللي هو دافئ كيتحضر بالحوت. نتمنى لوصفتنا لاستحسانكم ورضاكم، ومن طبيعه الحال الى عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك وايضا البارطاج مع الاهل والاصدقاء ديالكم. ولا كنت اول مره كتشاهدوا هذا الفيديو نتمنى انكم تشتركوا في القناه الى عجبكم المحتوى من طبيعه الحال، وتفعلوا الجرس باش توصلوا دائما بالجديد ديال القناه ان شاء الله. اذا هاد الحساء هذا كيجي خفيف، كيجي بنين وغايه في اللذه، لان نمج ما بين المكونات كاملين كيعطينا في الاخير واحد المذاق اللي هو مميز. نتمنى انكم تشاهدوا الفيديو من الاول الى الاخير وتتبعوا معايا جميع المراحل. اذا انتقلوا للمقادير وطريقه التحضير ان شاء الله. بالنسبه للمقادير كيبقاو على حسب عدد افراد الاسره. عندي هنايا واحد القطعه ديال الشعريه ديال الرز، عندي هنايا لي شامبينيون نوار رقدتهم في الماء سخون وغسلتهم مزيان وحيدت منهم جميع الشوائب. وايضا عندي هنايا السيبيا اللي قطعتها على شكل مربعات صغارين. وايضا عندي هنايا لي كروفيت ايضا واحد شويه، وعندي واحد جوج جزرات محكوكين وجوج معالق كبارين ديال الدقيق وشويه ديال البسباس اللي قطعته رقيق على هذا الشكل كما غادي تشاهدوا معايا. وعندي الزيت البلديه والصوجه والملح والابزار. بالنسبه للقشور ديال الكروفيت كنحتفظ بهم، ما كنرميهمش، كنزيد عليهم هاد اوراق البسباس وشويه الزعتر والحامض. هادو هما اللي غادي نضيف لاصوب باش يعطيوني المرق. ننتقلوا لطريقه التحضير. اول حاجه كناخذ هاد الكاسرول ديالي وكنضيف عليه واحد جوج كيسان كبارين ديال الماء كما كتشاهدوا معايا. وغادي ناخذ هاد الكاسرول ديالي وغادي نوضعه فوق النار. قبل كما كتشاهدوا معايا كنضيف له شويه ديال الملحه وشويه ديال الابزار غير شويه، وكناخذ الكاسرول ديالي كما قلت لكم كنوضعه فوق النار حتى كيوصل لدرجه الغليان ونتلاقاو من بعد ما وصل لدرجه الغليان غادي نضيفو على الشعريه ديال الرز من بعد ما نصفيه من طبيعه الحال. اذا كنحاول انني نحل هاد الشعريه ديالي وكنخليها ترطب في هذا المرق هذا. ومن بعد كناخذ الطنجره وكنضيف لها واحد 3 المعالق كبارين ديال زيت الزيتون اولا زيت العود، وكنضيف لها دوك البسباس اللي مقطع رقيق. كما غادي تشاهدوا معايا بانني استعملت ايضا هنايا الاوراق ديال البسباس اللي هما الشبت. ايضا غادي نسم بهم هاد لاصوب ديالي، نسيت ما ذكرتهمش في المقادير. صافي كما كتشاهدوا معايا كنرمي دوك القطع ديال البسباس في الطنجره، وغادي ناخذ الطنجره ديالي فوق النار وكنخلي داك القطعه ديال البسباس حتى كيدبالو شي شويه. كما كتشاهدوا معايا كنحاول انني ندي ونجيب داك البسباس في الطنجره حتى كياخذ داك اللون الشفاف شي شويه، ومن بعد كنضيف ليه الجزر المحكوك على هاد الطريقه هذه كما كتشاهدوا معايا، وانا دائما كنحرك. من بعد ما كيدبل لي هاد الجزر كما كتشاهدوا معايا كنضيف الدقيق في هاد الاثناء هذه، وانا ديما كنحرك على هاد الطريقه هذه كما كتشاهدوا معايا. من بعد ما كيتلبسوا هاد العناصر كاملين بالدقيق في هاد الاثناء هذه كنضيف عليهم لي شامبينيون. لي شامبينيون كنكون قطعتهم حتى هما رقاقين، ما كنخليوهمش قطع كبارين، ضروري تقطعوهم دي مورسو صغارين. صافي كنخلط كيف العاده حتى يندمجوا هاد العناصر كاملين مع بعضياتهم. ومن بعد كنضيف داك المرق ديال الشعريه ديال الرز من بعد ما صفيتها. ومن بعد كما غادي تشاهدوا معايا كنضيف واحد معلقه صغيره ديال الصوجه كتضيف واحد المذاق مميز لهاد لاصوب هادي، غير معلقه صغيره فقط. صافي من بعد كنزيد ايضا الملح والابزار على حسب الذوق، وكنكمل بالماء اللي يكون سخون، وكنغطي هاد الطنجره ديالي وكنخليها جميع العناصر حتى كطيب.
في هاد الأثناء هادي كناخد المقلاة ديالي وكنوضعها فوق النار باش نشحر فيها دوك الفواكه ديال البحر. كنزيد لها واحد المقدار ديال معلقة كبيرة ديال زيت الزيتون كما شاهدتوا معايا، ومن بعد كنضيف لها دوك القطع ديال السيبيا. كنشحر مزيان هاد القطع هادو ديال السيبيا. ملي كيقربوا يطيبوا كنضيف لهم دوك الكروفيت. كما كنعرفوا الكروفيت ما كيحتاجش يطيب بزاف، خصو غير يصهد شي شويه وصافي. وهانتوما معايا تبعوا معايا الطريقه كيفاش غادي ندير. ملي كتقرب طيب السيبيا صافي كنرمي دوك القطع ديال الكروفيت كما كتشاهدوا معايا صافي. ومن بعد كنزيد الشبت، كنسم بالشبت وكنضيف شويه د الملحه وشويه ديال الابزار. اذا من بعد ما صفيت الشعريه ديالي من داك المرق اللي كما شاهدتوا معايا ضفتو على الشوربه وكنخليها تقطر. من بعد ما تقطرات دابا كناخذ المقص وكنحاول انني نقطعها باش نحصل على دوك الخيوط اللي كيكونوا قصارين ما كيكونوش طوالين، باش يجيونا هكا في التناول ديال الشوربه يجيونا مزيانين. صافي من بعد ما طابت ليا الشوربه ديالي دابا غادي نضيف عليها دوك الفواكه ديال البحر. صافي كنخلطهم مزيان باش جميع العناصر يندمجوا مع بعضياتهم. وكنضيف في الاخير هاد الشعريات ديال الارز. هاد لاصوب اولا الشوربه كتجي دافئه كتجي بنينه كيجي فيها واحد المذاق اللي هو زوين، داك الشبات فواكه البحر لي شامبينيون الخضر كيجي واحد المزج ما بين الاذواق اللي هو رائع جدا. جربوها وردوا عليا في التعليق ان شاء الله. صافي كنخلي هاد لاصوب ديالي توصل لدرجة الغليان كما كتشاهدوا معايا، ومن بعد غادي نطفي عليها ونتلاقاو باش نشوفوا طريقة التقديم ان شاء الله. اذا كما كتشاهدوا معايا الشوربه ديال فواكه البحر منسمه بالشبت قدمتها على هاد الطريقه هذه. الا عجبتكم الوصفه ديال اليوم ما تنساوش اللايك وايضا البارطاج مع الاصدقاء والاحباب ديالكم. ولا كنتوا اول مره كتشاهدوا هاد الفيديو هذا نتمنى انكم تشتركوا في قناه لا كويزين دي طواشي والتيتريت وتفعلوا الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد ان شاء الله. وبالنسبه للمقادير جميع المقادير مكتوبة في صندوق الوصف. جميع وصفاتي اللي كاينين في القناة مكتوبة في صندوق الوصف. وايضا غادي تلقاو ايضا رابط الصفحة ديالي في الانستغرام اللي هو باتي ستار، وايضا رابط الصفحة ديالي في الفيسبوك اللي هو الكويزين ديتوال. ونتمنى انكم تتابعوني في الصفحة ديالي في الفيسبوك وايضا في انستغرام وتفاعلوا معايا وتشجعونا بلي لايك ديالكم. ومرحبا بجميع تعليقكم وملاحظاتكم ونخليكم مع بعض الصور. والى الفيديو القادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.